في كل بيت فيه حكاية، وحكايات جدتي عمرها ما كانت عادية، فيها أسرار وفيها دموع وفيها دايما عبرة بتفضل محفورة في القلب. النهاردة هتسمعوا حكاية يمكن تغير نظرتكم للحياة. يلا نسمع حكاية مع جدتي. مالك فيكي ايه؟ صوتك متغير ليه؟ ابدا والله يا حبيبتي، انا عايزه اعرفك حاجه بس عشان تعرفي عن دينك بس حاجات وفي نفس الوقت انا اتفرجت على حاجات في السوشيال ميديا فما عجبنيش ان الاساتذه المحترمين يتكلموا عن الموضوع ده، علشان لما يتكلموا عنه يبقى بيدوله اهميه وهو اقل من ان احنا نتكلم عنه. موضوع ايه يا تيتا؟ هقول لك يا حبيبتي. اولا الرسول عليه الصلاه والسلام قال ليس منا من لا يغار على عرضه. يعني لو واحد بيتباهى بجمال مراته او بيحاول يلبسها حاجات محزقه قوي او بيحاول يلبسها حاجات عريانه وعشان يقول يا سلام انا متجوز دي، طبعا هي حلوه ليك انت. هي الحكايه مش عرض وطلب يعني. طب ماشي هي حلوه هنعمل لها ايه؟ يعني احنا كناس مثلا ماشيين في الشارع هنعمل لها ايه؟ حلوه لنفسها وحشه لنفسها. وبعدين البني ادم مش بالجسم والشكل، البني آدم بطباعه اللي بيتعامل بيها مع الناس. حتى هو الزوج نفسه بعد شوية بيتعود على الشكل ده، والطبع هو اللي بيبقى استمر. أنا بحاول أعلمك يا حبيبتي إن تعرفي إيه الشيء الباقي. دي حاجة. الحاجة التانية لما أنا أتباهى بجمالي أو بصحتي أو بأي حاجة، هل حد يضمن إن بكرة يقوم الصبح مش قادر يقوم؟ أو بكرة الصبح مش قادر إن هو يعمل أي حاجة خالص؟ أو لا قدر الله يبص يلاقي نفسه في بعض الأمراض، تبص تلاقي ان الشكل بقى كأنه واحد راجل عجوز. يعني لو ست حتى كده او راجل تبص تلاقي الوش كرمش والدنيا باظت وحاجات كتيرة قوي. فمفيش حاجة دايما ما دايم الا وجه الله سبحانه وتعالى. فلما الاقي في السوشيال ميديا ان اساتذه اعلاميين محترمين ان هي قلعت الحجاب، شيء يخصها، هي تقلع تلبس، هي اللي هتتحاسب. هي مثلا حاليا بتتباهى ان هي مثلا معاها فلوس وعندهم صحة وكلام من ده كله. لا إله إلا الله، ربنا يديمها عليهم. إحنا ما نتمناش شر لحد. البني آدم الكويس المسلم الكويس يتمنى الخير لكل الناس. لكن لما البني آدم يحاول يتباهى، ما افتكروش قارون. قارون اللي كان عنده الخزائن بتاعته بس لا يستطيع أحد إنه يشيلها، بيشيلوها عصبة من الرجال. والعصبة ده يعني كمية من الرجال ممكن يبقى عددهم من 3 ل9. فلما يشيلهم ده المفاتيح بس، فما بالك بقى الخزن قد ايه وفيها ايه. ومع ذلك لما قال انا اوتيت على العلم، ربنا سبحانه وتعالى خسف بيه وبداره الارض، وكانت الناس تشوفه تقول يا سلام يا ريتنا نكون زيه. لكن طبعا الناس المؤمنين العارفين كانوا يقولوا لا، احنا نتقي الله احسن. نكون زيه ايه؟ احنا ما نكونش زيه، اللي هو الكبر والتباهي. نكران جميل الله سبحانه وتعالى على الشخص. يعني لما البني آدم يكون شخص عادي جدا وربنا سبحانه وتعالى ينعم عليه بمال، فالمفروض ان هو يوجهه لحاجات مثلا ان هو يفتح مثلا مصنع، يفتح ورشة، يفتح اي حاجة يشغل فيها ناس، يعمل فيها خير، يطلع خير للناس وهكذا. هيتاجر مع الله فتجارته دي هتربح. لكن ان البني ادم يستغل انه معاه فلوس ولسه شباب وعنده صحة فيقوم يخلي زوجته تقلع حجابها او كلام من ده. طب انت بتعرضها ليه؟ بتعرضها عشان مثلا تشجع الناس على كده ان الناس المفروض تقلع الحجاب؟ طبعا لا. اللي بيحب ربنا عمره ما هيفكر يعمل حاجة تغضبه. اللي بيحب ربنا عايز دايما رضاه، لانه بيحس انه برضا الله سبحانه وتعالى بيحس ان هو سعيد، سعيد في حياته وفي اخرته ان شاء الله. فمش ممكن ان الواحد هيبيع اخرته علشان دنيته. فلما واحد يعرض ده، والاساتذه المحترمين الاعلاميين اللي عرضوا ده، انتوا خليتوا البني ادم يبص على حاجات مش المفروض يبص عليها. وبعدين الحاجه اتعرضت مرتين في الفيديو نفسه. يعني سواء الاستاذه المحترمه الاعلاميه اللي عرضت الفيديو عرضته مرتين، والاستاذ المحترم عرضه مرتين. فلو احنا بنقول مره ليك ومره عليك، فانت خليت ناس تاخد ذنب في الفرجه. هو بيتفرج عليك انت، لكن فوجئ ان مثلا الفيديو بيتعرض لمره تانية، فطبعا المره التانية دي هو هياخد ذنب. واحده بتعرف شعرها وبتروح عند كوافير وبتعمل شعرها حاجات ما تخصناش. انتوا حلوين لنفسكم، انتوا تعبانين ربنا يعفو عنكم. فانا بستغرب ازاي. اولا المفروض ان الواحد ما كانش ذكرهم اصلا، دي حاجة. الحاجة التانية استغربت إن الإعلامية المحترمة اللي كل الناس بتحب تشوفها، وأنا مني واحدة بحب أشوفها وأحب أسمع منها وأعرفها، هي طبعا ممكن تكون قد ولادي، لكن
استغربت انها بتقول شيروا الفيديو ده كتير، شيروه كتير، شيروه كتير. طب ما احنا هناخد ذنوب كتير، هناخد ذنوب كتير، هناخد ذنوب كتير. المفروض ان احنا لما نشوف حاجة مش حلوة خالص ممكن نتكلم عنها عشان ننبه اولادنا وننبه بناتنا ان هما ما يعملوش كده، لكن مش لازم نجيب الفيديو ده سواء مرة او اتنين، مش لازم يجي خالص. مش لازم ان احنا نوري الناس الحاجات اللي هي مش كويسة علشان لا نشيع الفاحشة ولا نساعد على ان هي تزيد والناس تشوفها، او ان حد يكون بيحبهم فيقلد منهم. ربنا يكفينا الشر. عرفتي بقى يا حبيبتي انا كنت متضايقة ليه النهاردة؟ سلام بقى. كل حكاية من حكاية مع جدتي وراها معنى كبير. لو أثرت فيكم الحكاية قولولنا رأيكم في التعليقات، وما تنساش تعمل اللايك والاشتراك للقناة علشان توصلك الحكاية الجاية.